يا صباح الورد والفل والياسمين على كل متابعين يوميات لمار وعلاء. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ حبيت اصبح عليكم الصبح كده، قلت اطلع بقى ودينا طبعا لمار الحضانه، وقلت اطلع بقى ايه اروشن عن نفسي، اروح البحر عشان اوريكم البحر كده بالليل بالنهار. كل مره بوريهولكم بالليل وبتقولوا لي ايه يا ام لمار عايزين نشوف البحر. صباح الفل عليكم حبايب قلبي، ما تنسونيش بقى في لايك وكومنت حلو منكم. شايفين الميه حلوه ازاي؟ الله، صباح الورد، صباح الموج، صباح البحر. حطوا لايك واشتراك. مع السلامه.